واحد سقساني une question، قال لي est-ce que مور ملي نبدل تراب après un rempotage est-ce que نسقي؟ صح، donc انت تقول لي بلي après le rempotage معناتها راك بدلت تراب، معناتها تراب اللي كان عندك ضرب 2 ans، 3 ans ولا 4 ولا ماشي مليح، معناتها وليت تسقي الماء ما يجوش مليح، دوكا رحت بدلتو درتلو تراب جديد après un rempotage، معناتها درتلو un substrat جديد، معناتها donc هذاك le substrat اللي درتو مليح. parce que انا نعرف واحد يروح يبدل تراب، يبدل ال pot la plante، يبدل لها تراب باش يدير لها تراب مليح، ماشي باش يعاود يرجعها في التراب تاعها. صح، معناتها تقدر تسقي، oui exactement، سقي نواييه مليح، سقي مليح، سقي مليح، خليه يشمخ كامل. après لازم تخليه ينشف مليح le pot باش تعاود تسقي هذاك le terreau اللي درتو ولا التراب اللي درتو ولا terrain jardin ولا à savoir واش درت، à savoir la plante اللي عندك. كاين des plantes، par exemple les plantes grasses، les plantes grasses دوك نعطيهم لكم après un rempotage، ولا كي ديرو une plante grasse par exemple كيما هادي ولا كاكتوس ولا crassula ولا aloe vera هاديك، ولا استناو toujours le lendemain وسقوها، parce que هما هادوما généralement يحبوا l'akadama، يحبوا تراب تاع طين ولا يحبوا تانيك الطين مخلط مع رميله، كيما الكاكتوس في رميله ينوض، فهمتني؟ معناتها vous pouvez attendre حتى الغدوه من داك. كيما الشجر، les petits arbres، les bonsaïs et cetera، donc ça dépend تاع le substrat تاعك اللي درتو. الا درت شجرة في dans un pot، مانيش نهضر لك في الارض، نهضر لك dans un pot. الا نهضر لك في الارض، كي ديروا شجرة في الارض automatiquement يحفروا لها ويدير لها piquet ويشدها. الا درتها dans un pot و c'était un bonsaï ولا c'était un petit arbre شايدو بسلك ولا، il faut arroser، parce que لازم كي تاروزي après le rempotage هذاك الماء ينحي لك les bulles d'air اللي قعدوا لك على من جهة les racines، باش les racines يحكموا في التراب ولا في الرميله ولا في التراب الطيني ولا. mais الا ما كانوش، حطيت انت حطيت الشجرة حطيتها هكذا وسقيت، من بعد مع الماء بدات تتعوج، ما حكمتش روحها والجذور ما حكموش روحتيهم في الوسمو، غادي تموت لك. Il faut toujours surveiller l'arbre كي تجي تسقي، كي درتو جديد في ال pot ولا درتو تاع rempoté ولا. وهذا ما كان، j'espère que عجبتكم la vidéo و j'espère ريبونديت لك تانيك، والسلام عليكم.